Hi، اليوم بدي احضر لكم كيك البرتقال مع الشوكولا، اكيد على الطريقة الصحية. خلونا نبلش. بنخفق 3 بيضات مع 3/4 كوب من سكر الفركتوز ورشة فانيليا. منزيد نص كوب زيت كانولا، كوب من لبن الزبادي، نص كوب من عصير البرتقال، ملعقة صغيرة قشر البرتقال. بنخلط كوبين من الطحين الأسمر، كوب من الطحين الأبيض، ملعقة صغيرة من ال baking powder، 3 ملاعق كبار لوز مجروش. منزيد المكونات السائلة على المزيج. نسكب نص مزيج الكيك بصينية مدهونة بشوية زبدة ومرشوشة بالطحين. منضيف ملعقتين كاكاو كبار على باقي المزيج. إضافة الزبادي واللوز بيسمح لنا نرفع نسبة البروتين بالكيك. أنا بقول لهم للأشخاص يلي بدهم يخسروا وزن إنه قطعة صغيرة من الكيك ما بتضر. بنخبز الكيك على حرارة 180 درجة مئوية لحوالي 40 دقيقة. عند التقديم منزين وجه الطبق باللوز. هيدا كان طبق الحلو لليوم، بتمنى يكون عجبكم، وإذا عندكم حيلا سؤال أو استفسار اتركوا لي بخانة التعليقات. صحتين.